مشكلتنا في تعلم اللغة الإنجليزية بتكمن في تعدد المصادر، وكل ما زادت مصادر الشيء كل ما زاد التشتت ومش عارف تتعلم ازاي، لأن انت بتاخد تشتت في تقول والله العظيم ممكن المصدر ده يكون كويس والمصدر ده يكون كويس، فمش عارف تتعلم وببطء عندك عملية تعلم أو الاستمرار في تعلم الشيء ده. ففي الفيديو ده جمعنا لك أهم المصادر اللي انت من خلالها تقدر تتعلم إنجليزي كويس وتفهم منه وتتكلم من خلاله. ولكن خلينا قبل ما نبدأ نتكلم عن المصادر اللي هنتكلم عنها النهارده بإذن الله نقول اقتباس خفيف جدا كده على قلوب. ليس خطوة واحدة عملاقة التي حققت الإنجاز، إنما مجموعة خطوات صغيرة هي من حققت هذا الإنجاز. الاقتباس ده بيورينا إن أنت لازم تكون عندك استمرارية في السعي وفي التحرك مهما كان العائد من التحرك ده بسيط جدا، مع مرور الوقت هيبدأ يتراكم مع بعضه زي كأنك بتبني حيطة بالظبط، طوب جانب جانب بيبدأ يشكل لك الحيطة وتشوف النتيجة النهائية إن هي حيطة، ولكن أنت في الأول ما كنتش شايف الحيطة لأن أنت كنت شايف مجموعة قوالب. وهكذا في تعلم أي شيء لازم يكون عندك روح الإرادة والاستمرارية على تعلم الشيء ده، وفي الآخر هتشوف النتيجة بإذن الله. نبدأ نتكلم على أول مصدر معانا من المصادر نتكلم عنها في تعلم اللغة الإنجليزية، هو مجاني. أول مصدر معانا هو تطبيق أو موقع يو إنجليش. يو إنجليش هو موقع مجاني 100%. الموقع ده عبارة عن إيه؟ إن أنت بتجيب كلمة مش عارف معناها ومش عارف معناها في سياق الكلام أو هكذا، بتحطها في الموقع ده وبيبدأ الموقع يعمل سيرش عليها وبيبدأ يشوف لك معنى الكلمة دي ويجيب لك فيديوهات الجملة دي أو الكلمة اللي أنت عايزها دي مستخدمة في المقطع ده، بحيث إن هو يبين لك الصورة أكتر ويخلي عملية اللي أنت تفهم سياق الكلمة دي في جملة معناها بشكل أوسع جدا. فدي ميزة الموقع ده. تاني مصدر معانا هو منصة تيدكس أو تيدي زي ما بيقولوا أو زي مش هتفرق كلها واحد، ولكن المهم في الموضوع إن المنصة دي هي منصة على مستوى العالم في جميع الدول على ما أظن، بتبدأ تاخد الناس المؤثرين ويبدأ يتكلموا عن دورتهم او رحلتهم في الحياه وازاي وصلوا. ولكن العجيب ان بتستضيف ناس عقليات زي بيل جيتس زي ايلون ماسك. الناس الشهيره دي بتتكلم ولكن بتتكلم بلغتها اللي هي الانجليش، فانت من خلال سماعك هتستفاد كمعلومات وكتطوير للغه على مستوى بعيد لعمليه ان انت بتظبط عندك حاسه او اسلوب الاستماع او الليسن، ان انت بتبدا تظبط وتعرف الكلمات وهكذا. فعشان تستفاد من المنصه دي تتعامل معاها بطريقتين. انت اول حاجه تبدا تشغل الفيديو بالعربي بحيث ان انت تسمع الفيديو بالعربي عشان تفهم مضمون الكلام، وبعدين تبدا تسمعه بالانجلش. انت ممكن مش تسمع الفيديو عادي وتروح تشوف القناه، لان فعلا تستحق المشاهده، حاجه رائعه جدا الواحد يستفاد منها في تحسين الليسن عنده، اللي انت تسمع ازاي تتعلم، اللي انت لما حد يتكلم قدامك انجلش بتبدا بسرعه عمليه معالجه الكلام وتفهم الكلام بسرعه عاليه جدا. الواحد يستفاد من المنصه دي فانصحك بيها، هي منصه تيدكس. انا هسيب لك الرابط في صندوق الوصف بحيث انت تدخل عليه وتشوف الدنيا فيها ايه. ثالث مصدر معانا وهو كامبريدج او ديكشنري كامبريدج. ديكشنري كامبريدج هو موقع مختص باللغه الانجليزيه، تبدا من خلاله لو انت مش عارف اي كلمه او قاموس معنى صح تبدا تحط في الكلمه دي، وهو بيبدا يجيب لك الجرامر بتاعها، يجيب لك كل تفصيله صغيره عنها وبتبدا تتعلم من خلاله هذا الكلام كل ده. ثانيا في نقطة جميلة جدا، هو في كل حاجة متفصلة، يعني هو في لستة للوردز، في كل حاجة للجرامر، كل شيء موجود لي بلاي ليست انت تقدر من خلالها تتعلم الشيء ده في اللي انت نفسك فيه. فحاجة عظيمة جدا ومقسم كل حاجة لوحدها سواء ترانزليت جرامر، كل شيء متقسم اللي انت من خلاله تقدر تتعلم. حاجة عظيمة جدا، يعني أشكرهم على الشيء الرائع ده. هو ديكشنري كامبريدج دوت كوم، فموقع عظيم جدا لازم تبص عليه وتتعلم منه بإذن الله. رابع تطبيق معانا وهو تطبيق ميمورايز. تطبيق ميمورايز من التطبيقات الرائعة جدا، أنا لسه مش استخدمتها ولكن سمعت عنها مراجعات كتير على اليوتيوب، فأنصحك بيه. وكان صاحب قناة دروس أونلاين أحمد أبو زيد كان عمل فيديو عنه وإزاي التطبيق ده ساعده جدا في تعلم اللغة الإنجليزية وتحسين مهارة الكلام عنده، اللي هو يسمع ويلسن، كل المهارات المتعلقة بتعلم اللغة الإنجليزية. واتكلم إن صاحب التطبيق ده هو عالم أو شخص مهتم بالأعصاب وإزاي دمج ما بين اللغة الإنجليزية واللعب في الدماغ، أو اللي أنت إزاي تسيستم دماغك إن اللغة الإنجليزية بتستوعب أكبر قدر من تعلم اللغة الإنجليزية. فدي حاجة عظيمة جدا. ولما عملت بحث عن التطبيق لاحظت إن في عمليات داونلود بالملايين وعمليات مراجعة بالملايين، فالتطبيق واخد على جوجل بلاي واخد تقييمات عالية جدا، وده يدينا يعني مؤشر إن التطبيق جميل جدا ويستحق التجربة. خامس مصدر معانا في تعلم اللغة الإنجليزية هو تطبيق طريق. تطبيق طريق من التطبيقات الرائعة جدا اللي هتاخدك من أول ما أنت لسه مش عارف تنطق حرف إنجليزي لتكون شخص بروفيشنال، شخص طريق فعلا في اللغة الإنجليزية وعن تجربة. تطبيق طريق من التطبيقات الرائعة جدا اللي أنا نفسي اتعلمت عليه لسه مكمل في التعلم من خلاله. فتطبيق طريق ارشحه لك جدا للمبدع دايما ابراهيم عادل، فحاجه عظيمه جدا. ومش ننسى برضه شيء بشيء يذكر قناه ذا امريكان انجلش لابراهيم عادل برضه،
مشروع ضخم جدًا، ولكن أنصحك بتطبيق طريق لأنه هو مرتب ومنظم وبياخدك من مستوى إلى مستوى آخر باختبارات، فحاجة عظيمة جدًا، وأشكر أستاذ إبراهيم عادل على هذا المشروع العظيم. المصدر السادس معانا هو تطبيق أو موقع إنجفيدو. إنجفيدو من المواقع العظيمة جدًا، وحاجة بُص أنا انبهرت بيه. هو تطبيق 10/10، يعني ممكن لو عمل له rating أو review بُص يعني مليون على 10، مليون. الموقع ده جميل جدًا. ليه بقى؟ هافهمك نقطة معينة. هو فيه عامل بلاي ليست لتعلم اللغة الإنجليزية، ومش one teacher لا all teacher. في ناس كتير جدًا معلمين حاطين كورساتهم أو البلاي ليست بتاعتهم الخاصة بيهم في تعلم اللغة الإنجليزية جميع المستويات، من ياخدك من أنت تكون beginner لغاية تكون طريق جدًا في تعلم اللغة أو في الكلام، من خلاله ممكن تتعلم اللغة. بُص يعني زي ما باقول لك إيه، كأنك بتشرب مَيّة فعلًا. كأنك بتشرب مَيّة، زي دي المقولة اللي أنا أقدر أشبهها للموقع ده. الموقع ده من المواقع العظيمة جدًا اللي أنا استفدت منها شخصيًا، وما زلت باتعلم منه بجانب تطبيق طريق. فأنصحك وأنت جرب وشوف نفسك واحكم. وفي النهاية لو عندك أي مصدر أنت اتعلمت منه ممكن تقولنا في التطبيقات اللي احنا، بحيث نعمل سلسلة تانية بحيث غيرك يستفاد ويدعي لك دعوة حلوة. في النهاية أحب أشكر اللي وصل معانا لعند النقطة دي في الفيديو، وتحية عظيمة ليك جدا، وأنت شخص عايز تستفاد فعلا وتتعلم. وأشكرك على استمراريتك دي. فعجبك الفيديو مش تنسى تعمل لايك وشير ويظبط الدنيا كده، وتتابعنا عشان هننزل سلسلات تانية في التعلم اللغة الإنجليزية، وتقدر تستفاد من المحتوى اللي احنا بنقدمه. لو بقدم لك حاجة كويسة تديني دعوة حلوة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.